شلونكم؟ شخباركم؟ حياكم الله. رجعت لكم بمقطع جديد. طبعا اسف على الانقطاع ذيك الفترة كلها، بس بسبب ظروف وانشغالات. اليوم جبت لكم طريقة رهيبة صارت جديدة بالتيك توك، او هي ثغرة جديدة انه تربح من مشاهدات التيك توك. ندخل على التيك توك، ندخل هنا على اشعارات النظام. مثل ما تشوفوها اشعارات النظام، تدخل عليها، ننزل شوية، احصل على مكافآت نقدية، ارباح مقابل كل مشاهدات. يعني بالجديد انه صار بامكانك تربح من مشاهدات التيك توك. سابقا كنت ماكو ارباح يعني من المشاهدات، بس كان من ال live، يعني لازم تفتح live حتى تربح من يدزوا لك مثلا دعم، والدعم يتحول الى ارباح. بس بالوقت الحالي انه تقدر تربح من المشاهدات. شلون تربح من المشاهدات؟ مثل ما تشوفون هنا، حاول ان تجعل منشوراتك مقبولة واحصل على نقود مقابل كل مشاهدة. تمام؟ شلون نربح من المشاهدات؟ هنا مثل ما تشوفون هاي نظام المكافآت، مبلغ يصل الى $200 مقابل كل فيديو. شلون؟ هنا هم يعطوك تقديريا يعني، بس هاي مقابل 1000 مشاهدة، تمام، $2. يعني مثلا خلي نفرض انه انت حققت 100,000 او 200,000، تفهمني؟ حيدخل لك مبلغ مرتب، يعني يكون مقابل كل 1000 مشاهدة 200، العفو، $2، مقابل كل 1000 مشاهدة $2. فانت تحسب $2 يعني حيلمن، يعني اذا مقطعك جاب 100,000 مشاهدة او 200,000 مشاهدة او 300,000 مشاهدة، حيطلع لك مبلغ مرتب، يعني مثل ما تقول راتب كل شهر. بس بيها شروط انه انت شو تسوي؟ انه انت تخلي رابط ال live، او مو رابط ال live، او تشجع الناس انه يفتحون live. يعني مثلا صناع المحتوى، الناس اللي عندهم محتوى، تشجعهم انه يفتحون live. شلون؟ مثل ما تشوفون هاي هنا عندك واحد، شارك لحظاتك المميزة او قصصك على تيك توك live. تمام؟ هنا وجه مشاهديك نحو الضغط على رابط بدء البث. الرابط شلون يطلع؟ راح تقول لي الرابط انا شلون اجيب رابط البث؟ هاي بكل طريقة، بكل سهولة، يعني تجي تدوس هنا على بدء صنع المحتوى. هسه انا فتحت الكاميرا، تمام، غالق الكاميرا بيدي. خلي نفرض، خلي اختار مثلا مقطع من ذني، مثلا هذا التصميم مالتي، اختاريته، كملته، تلقائيا هو خلالك الهاشتاج وخلالك بدء البث. مثل ما تشوفون هذا بدء البث، الرابط هو تلقائيا نزل. فانت من تنشر المقطع، الهاشتاجات هم يخلوا لك اياها تلقائيا، ويطلع لهم للمتابعيك او الناس اللي تشاهدك، يطلع لهم بدء البث جوا. يعني تلقائيا هو يخلي لك الرابط ويخلي لك الهاشتاجات، لا تتعب نفسك ولا هاي. يعني ما يصير انت تروح تنشر من العام، تروح قبل على العام هنا للصفحه الرئيسية، تمام؟ ما يصير تروح للصفحه الرئيسية هنا الصفحة الرئيسية وتنزل مقطع وما ادري شنو. هاي مثلا جبت مقطع انا من الصفحة الرئيسية من هنا، هذا المقطع مالتي جبته هنا، تسوي لا ما راح ينزل الرابط هنا، تمام؟ لازم نسوي اضافه رابط هذا، لا بس ما انصحك تنشر منه. انت تروح وين علمتك اني؟ تروح على اشعارات النظام، تدوس هنا على اشعارات النظام، تمام؟ تجي هنا حول الفيديوهات، احصل على لا هاي مال قسيمه، احصل على مكافآت نقدية، هي اصلا داز لك اياها، هي جديدة. شوف مثل ما تشوفون انا حتى ما منزل فيديو، بس هي صارت يعني فقره جديدة نزلوها تيك توك، وانا منها وهيك راح اشتغل عليها. يعني نجي هاي هنا الفقرة الثانية، انه يوم المبادرة افتح بث مباشرة، تشارك ارائك وافكارك، المكافآت $200 مقابل كل فيديو. هاي هنا تقدر ذول اللي يضغطون على يخلوا لك شلون رابط، ومثل ما تشوفون هنا مقابل كل 1000 نقرة على الرابط تحصل $100. يعني تفتح بث مباشر، واثناء البث المباشر ينطوك رابط، كل 1000 واحد ينقل على الرابط راح يجيك $100. كل 1000 واحد ينقل على الرابط. اذا انت الك واهس بالبث المباشر ومن ذول اللي يسوون بث مباشر، تعرفون البث المباشر هذا ساعات، يعني باليوم اقل شيء لازم تبث 4 ساعات. فانت اذا من ذول الناس اللي اصحاب البث المباشر وهوايتك انه تفتح بث مباشر وتبث، انصحك تجرب هذه الطريقة. من تدوس هنا تلقائيا حيحولك على البث المباشر. من تبلش بث تحول هنا، من تبلش على البث المباشر هو حيخلي لك الرابط. تلقائيا راح ينزل الرابط. اي شخص من ذول بالبيت يضغط على الرابط، يصير عندك العدد مثل ما مكتوب هنا، مقابل كل 1000 نقرة على الرابط تجيك $100. يعني كل 1000 شخص ينقر على الرابط يجيك $1000. تمام. هنا مثل ما تشوفون هاي الفقرة الثالثة، كيفية تكوين صداقات عبر البث المباشر. تمام، ندخل عليها هم نشوف ايش راح يقول لك. مقابل كل 1000 مشاهدة فيديو، تمام، هاي عندك يعني الاشخاص اللي يشاهدوك. تمام، شارك مقابل كل 1000 مشاهدة فيديو $2، هاي على المشاهدات مال الفيديوهات. تمام. هنا همين هاي شنو، هاي ندخل عليها، هاي همين اعتقد على المشاهدات. ايه هاي همين على المشاهدات، مقابل كل 1000. انت اي ميزة تستخدمها، بس هذه ثاني وحده. تمام، هذه ينطوك رابط، بس هذه ينطوك اي شخص، اي كل 1000 شخص يضغط على Ven estos rojitos que ven aquí en pantalla, píquenle ahí, píquenle, píquenle, píquenle. $100. تمام، وهاي هنا منزل لك الناس اللي مسويه فيديوهات وتشرح عن هذا الموضوع. نفس الحالة، هم ذول يروجون، يقول لك افتح بث مباشر وما ادري شنو. هاي الطريقة مالتهم، مثل ما تشوف هذا الرابط موجود، وهذول الاشخاص هم يشجعون الناس او يشجعون صناع المحتوى انه يبدأون live او يفتحون live على برنامج التيك توك. لازم تكون يعني نشط وصفحتك تكون فعالة حتى تحقق ارباح، يعني مو يكون عندك فوق 1000 متابع، يعني مو تكون صفحتك يعني ما تقدر تفتح live او صفحتك ضعيفة او ما عندك مشاهدات. لازم تكون صفحتك قوية شوية وتقدر تفتح live او تقدر تنزل فيديوهات حتى تستفاد. طبعا اي شخص راح يقول وين القاها، تدخل على شعارات النظام. هذه شعارات النظام مثل ما تشوف، تدخل عليها راح يطلع لك هنا احصل على مكافآت، هاي الانشطة live، احصل على مكافآت نقدية، حقق ارباحا مقابل كل مشاهدات. تعرفون انتم بالوقت السابق ما كانت اكو ارباح من المشاهدات، بس بالوقت الحالي تيك توك نزلوا هذه الطريقة حتى الناس تستفاد من مشاهدات. بس لازم تشجع الناس انه يفتحون live. يعني مثلا اكو صناع محتوى ينزلون فيديوهات بس ما يفتحون live، انت شو تسوي؟ تنزل مقطع انه تشجعهم حتى يفتحون live. مو بس صناع المحتوى، اكو هواي ناس يعني ما تفتح live او ما يعرفون طريقة شلون يفتحون live او هاي، انت تشجعهم حتى يفتحون live. تمام، وان شاء الله يكون الشرح بسيط، ويعني الطريقة كلش سهلة وبسيطة، وانصح الكل يستغلون هذه. انا حاليا في الوقت الحالي مشغول بسبب الظروف وانشغالات تعرفون انتم، بس بالوقت الحالي من وهيك راح ابلش انزلكم فيديوهات طرق يعني شلون تحقق ارباح من اي برنامج التيك توك او اي برنامج على التواصل الاجتماعي، واي ثغرة تنزل جديدة راح انزل لكم اياها اول باول. انا عن نفسي راح ابلش اشتغل على هذه الثغرة، لانه هذه الثغرة رهيبة الى ابعد الحدود. يعني شنو مقابل كل 1000 مشاهدة، انا عندي ملايين المشاهدات، مقابل كل 1000 مشاهدة $2، $2، يعني مقابل كل 1000 مشاهدة. يعني هسه انا عندي مقاطع هنا مثل ما تشوفون 2.5 مليون، هنا عندي 2,400,000، 2,500,000، يعني عندي هواي يعني مشاهدات رهيبة. انا ان شاء الله بالايام الجاية راح استغل هذه الثغرة، لانه ثغرة رهيبة وتدخل لك ارباح من خلال المشاهدات. تعرف اكو ناس هواي ما يقدرون يفتحون live، فيستغلون هذه الثغرة حتى تجيهم ارباح من المشاهدات. وانتظروني بثغرات جديدة، واي شغلة تنزل جديدة راح انزل لكم اياها. واسف على انقطاعي، وانتظروني بمقطع جديد. تحياتي لكم.